السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا أعزائي التلاميذ والتلميذات، إذا غنكملو بالنسبة للتصحيح ديالنا ديال الامتحان الوطني 2012. دابا غندوزو للفيزياء النووية. بطبيعة الحال الفيزياء النووية عليها 3 النقاط اللي هي فيها بعض العلاقات اللي خاصنا نضبطوهم. بالنسبة للسؤال الأول، دراسة نواة اليورانيوم. إذا عطينا هنا تحول نويدة اليورانيوم 238 إشعاعية النشاط إلى نويدة الرصاص 206 عبر سلسلة متتالية من إشعاعات ألفا وبيتا موال. نمدج هذه التحولات النووية بالمعادلة الحاصلة. إذا عطينا واحد المعادلة الحاصلة تما. السؤال واحد بتطبيق قانون الحفاظ حدد كل من العددين x و y و z. أولا ثم واحد بتطبيق قانون الانحفاض. إذن أول حاجة نكتبو المعادلة بعدا اللي عندنا المعادلة ديال التفتت. إذا 92 238 ينتج عنها البلوم 82 206 زائد إكس في الإلكترون زائد إكغيك إشعاع الهيليوم، إشعاع النشاط ديال ألفا. بتطبيق قانون الحفاظ حدد كل من العددين الصحيحين. بالنسبة للقانون اللي هو قانون الصودي، حسب قانون الصودي، أول قانون اللي كيقول لنا الصودي هو أول حاجة خاص يكون عندنا انحفاظ ديال عدد الشحن. انحفاظ عدد الشحن، ملي كنقول انحفاظ عدد الشحن يعني خاص عدد الشحن يكون متساوي 92 كتساوي 82 زائد إكس في ناقص واحد، هي إكس مضروبة في ناقص واحد زائد إكغيك في جوج دو إكغيك. هذا بالنسبة للقانون الأول ديال انحفاظ عدد الشحن. القانون الثاني انحفاظ عدد الكتلة. إذا ملي كنقول انحفاظ عدد الكتلة هي أ. إذا كتعطينا 238 خاص هادو كلهم يكونوا يتساويو. إذا 238 كتساوي لنا 206 زائد إكس في صفر زائد 4 إكغيك. غنمشي نقلبو على إكس ونقلبو على إكغيك. إذا عطينا هنا 92 تساوي 82 ناقص إكس زائد جوج إكغيك، وهنا 238 كتساوي لنا 206 صفر في إكس هي صفر زائد 4 إكغيك. غنمشي نقلب أنا أول مرحلة نقلب على هاد الإكغيك هادي. إذا اللي غتعطينا مباشرة، إذا غنجيب هادي هنا ونقسمها على 4 اللي غتعطينا 238 ناقص 206 تقسيم 4، وغتعطينا القيمة 238 تقسيم كتساوي لنا 8. ثم غنمشيو 8 وغنعوضوها في إكغيك. عطينا هنا 92 ناقص 82 كتساوي ناقص إكس زائد جوج في 8 اللي هي 16. 92 ناقص 82 اللي هي 10 كتساوي ناقص إكس زائد 16. إذا غنمشيو إيطاب باغ إيطاب، مغاديش ننقزو هنايا في ليزيطاب. إكس غتساوي لينا اللي هي 16 ناقص 10 غتساوي لنا 6. هذه هي إكس وهذه هي إكغيك. وكتولي عندنا المعادلة اليورانيوم. إذا كيعطينا نويدة البلوم زائد إكس اللي هو 6 ديال الإشعاعات ديال بيتا موال، إكغيك اللي هي 8 ديال إشعاعات ألفا اللي هي الهيليوم. هذا بالنسبة للسؤال الأول واحد. السؤال 1-2 يعطي تركيب نويدة اليورانيوم. ملي كنهضرو هنا على التركيب ديال النويدة، تركيب نويدة اليورانيوم 92
238. الوغ التركيب شنو كيكون فيه؟ اللي كنعطيو اول حاجه كنعطيو عدد الكتله اللي هي ا، ولا كنسميوها عند واحد المصطلح اخر كنسموه عدد النويات، ماشي النويدات، النويات. ثم التركيب الثاني اللي هو عدد الشحن. إذن عدد الشحن بطبيعة الحال هنا كنهضر على زد، كنسمو عدد الشحن أولا عدد البروتونات، ثم عدد النيوترونات ان. الوغ بالنسبة ل أ، إذا أ كتساوي لينا هي 238. دائما العنصر كيتكتب على هذا الشكل أ زد، إذا النويدة دائما كتكتب على هذا الشكل. الوغ بالنسبة لزد عندنا هي اللي كاينة لتحت اللي هي 92، وعندنا علاقة أ كتساوي لنا زد زائد ان. ملي كنقول عدد النويات يعني النويات هما البروتونات والنيوترونات. بيان دونك هنا حنا شنو كنقلبو؟ كنقلبو على ان اللي هي أ ناقص زد. الوغ 238 ناقص زد اللي هي 92 اللي غتساوي لنا 146. إذن هادي ان. هذا هو التركيب ديال نويدات اليورانيوم. تركيب نويدات اليورانيوم تحتوي على 92 بروتون و 146 نيوترون، والمجموع ديالهم اللي هي 238 لعدد عدد النويات اولا كنسموها عدد الكتله. السؤال 1.3 احسب طاقة رد بالنسبة لنوية. في الطونسيون هنايا بالنسبة لنوية هي طاقة رد مقسومة على عدد الكتلة، ثم تحقق أن نواة البلوم أكثر استقرارا من نواة اليورانيوم 238. الوغ بيان هذا سهل. الوغ من هنا كنهضر هنا على طاقة الرد بالنسبة لنوية. الوغ كيفاش كنرمز ليها؟ اللي هي او كتساوي لينا او ال طاقة الرد بالنسبة للنواة مقسومة على ا راه هي هذه 238. وبالنسبة ل او ال اش كتساوي لنا او ال اللي هي طاقة الرد اللي هي كتساوي لنا دلتا ام في السي او كاري. اش كتعني لنا دلتا ام؟ هي المجموع ديال النويات ناقص الكتلة، او مجموع الكتل ديال النويات ناقص الكتلة ديال النويدة، اللي هي زد ام بي ناقص ا ناقص زد ام ان. يعني ا ناقص زد هو عدد النيوترونات مضروبة في الكتلة ديال كل نيوترون ناقص الكتلة ديال النويدة اللي عندي هنا اللي هي اليورانيوم 238 92 الكل. إذا هادشي كله مضروب في السي او كاري. صافي بقى لينا مباشرة التطبيق العددي. مي واحد الملاحظة هنا بالنسبة للام ام بي اللي هي الكتلة ديال البروتونات و ا ناقص زد اللي هي ان، هذه هي ان عدد النيوترونات، لأن هي ا ناقص زد هي عدد النيوترونات في الكتلة ديال كل نيوترون. هادشي كله كيتعطانا بالكتلة أو بالوحدة او، الوحدة الذرية او. إذا من طبيعة الحال في الآخر أنايا عندي واحد القاعدة اللي هي غادي نضرب في 931.5 ميغا إلكترون فولت باغ سي او كاري باش نختزل السي او كاري مع السي او كاري. الوغ مباشرة غادي نمشيو. إذا او ال اللي غتساوي لنا زد اللي هي عندنا 92 مضروبة في ام بي الكتلة ديال البروتون ديال لي بروتون هي 1.00728 بلس ان عدد النيوترونات اللي هو 146 مضروبة في لا ماس دو نوترون اللي هي 1.00 866 موان لا ماس ديال اليورانيوم 238 اللي هي 238
فاصلة 000031. إذا هادشي كله غادي نضربوه فاش في السي او كاري، وغادي نضربوه في 931.5 ميغا إلكترون فولت باغ سي او كاري. كتبوا معايا مزيان. إذا هادشي كله غادي يضرب في السي او كاري في 931.5 ميغا إلكترون فولت باغ سي او كاري. هادي راه كتكون عاطينها لينا هنا، راه هي كاينه في المعطيات. إذا غنختزل السي او كاري مع السي او كاري، ولا غتعطينا او ال. إلا مشيتو حسبتوها عطينا القيمة 1801.34. إذا 1801.34 ميغا إلكترون فولت. إذا غنمشيو نقلبو دابا على طاقة الربط بالنسبة للنوية. الوغ ال اولا او تساوي او ال على ا، تطبيق عددي مباشرة. او ال قلنا هي 1801.34 ميغا إلكترون فولت ديفيزي باغ ا. طبيعة الحال هاديك ا طبيعة الحال هي 238 نيكليون، اللي غتعطينا القيمة مباشرة ديال 7.56 ميغا إلكترون فولت باغ نيكليون. راه هادي هي ديال اليورانيوم 238.92. الوغ في المعطيات عندنا هنايا طاقة الربط بالنسبة للبلوم هي 7.87. يعني بما أن او ال اولا او ديال البلوم كبر من طاقة الربط بالنسبة للنوية ديال اليورانيوم، إذا اللي عنده طاقة الربط كبيرة هو اللي كيكون أكثر استقرار. فإن نويدة البلوم هنايا 206 أكثر استقرارا من نويدة يورانيوم 238. فوالا هذه هي الطريقة كيفاش كنحسبو أو كيفاش كنقارنو طاقة الربط بالنسبة للنوية أولا مدى استقرار ديال النويدات. إذا أول حاجة اللي كنحسبو كنبداو بها، كنمشي نحسبو طاقة الربط بالنسبة للنواة ال هي دلتا ام في هذه، كنحسبو دلتا ام ديالها هي المجموع ديال الكتل ديال النويات ناقص الكتلة ديال النويدة. بطبيعة الحال التطبيق العددي هادو كيكونوا كاملين بالوحدة الذرية او في الاخر كنضرب في 931.5 ميغا إلكترون فولت باغ سي او كاري، كتخرج لي ريزلتا او ال وكنقسمها على ا عندي هي 238. انا خدام على نويدات اليورانيوم، وكنقارن اللي هي عندها طاقة الربط بالنسبة لنوية ماشي بالنسبة لنواة. بالنسبة للنوية اللي هي عنده كبيرة فهي النويدة اللي كتكون أكثر استقرارا. الوغ غنمشيو دابا لتأريخ صخرة معينة بواسطة اليورانيوم. إذا ثانيا تأريخ، نديرو واحد اللون آخر. تأريخ صخرة، تأريخ صخرة معينة أو صخرة بواسطة يورانيوم، ثم يورانيوم هو الرصاص والبلوم.
إذا هذا هو كان السؤال الثاني. نجد الرصاص واليورانيوم بنسب مختلفة في الصخور المعدنية حسب تاريخ تكونها. نعتبر اللي كيهمنا هنا، نعتبر أن تواجد الرصاص في بعض الصخور المعدنية ينتج فقط عن التفتت التلقائي لليورانيوم 238 خلال الزمن. نتوفر على عينة من صخرة معينة تحتوي عند لحظة تكونها التي نعتبر أصلا التواريخ تي تقال 0 على عدد من نواة اليورانيوم 238. إذا تحتوي هذه العينة المعدنية على عند لحظة تي على عندنا واحد الكتلة ام ديال اليورانيوم. دونك هذه ام دو تي عند لحظة تي شحال كتساوي لنا 10 غرام، ثم 10 غرام من اليورانيوم، ثم ام دو بلون كلهم عند لحظة تي، إذا اللي غتساوي لنا 0.01 غرام. خبير أثبت أن تعبير عمر الصخرة المعدنية هو إكس. فوالا. باش غنبداو من هنا، حسب قانون التناقص الإشعاعي. اشنو كيقول لنا قانون التناقص الإشعاعي؟ كاينين جوج قوانين، كاين قانون ديال النشاط الإشعاعي اللي هو في ا دو تي، وكاين قانون ديال التناقص الإشعاعي اللي في ان دو تي، والفرق ما بيناتهم هي ا دو تي كتساوي ناقص لامدا في ان دو تي. ان دو تي ديال من ان ديال اليورانيوم دو تي اشنو كتساوينا؟ كتساوينا ان زيرو ديال اليورانيوم في الاكسبونسيال موا لامدا دو تي. ان دو تي هو عدد النواه المتبقيه ديال اليورانيوم خلال لحظه تي، اللحظه اللي كنهضر عليها هنا، كتساوي ان زيرو ان يو زيرو، يعني ان ديال اليورانيوم عند اللحظه زيرو. نقدر ندير مثلا ناخذ هنايا يو ماشي مشكل، نقدر ندير هنايا يو هنا نديرها زيرو، كاين حتى شي مشكل. المهم هي ان زيرو عند اللحظه تي كتساوي زيرو، هذه عند اللحظه تي كتساوي زيرو في الاكسبونسيال موا لامدا دو تي. لامدا هي الثابته اللي كتميز هي النويده، ولو طون هو الزمن المتغير. لا خاصني نعرف انايا شنو هي هاد ان دو تي وهاد ان زيرو. بالنسبه لان زيرو، ان زيرو ديال اليورانيوم شنو كتساوي ليا؟ نورمالمون داكشي اللي تفتت ليا، داكشي اللي لقينا يعني عند اللحظه تي لقينا هاد الجوج هادو، يعني ان زيرو راه كتساويهم بجوج، حيت ان زيرو حنا كنعنيو بها هي النويدات اللي كانوا في الاصل. اذا النويدات اللي كانوا في الاصل كانوا هادي زائد هادي غيعطونا ان زيرو، يعني كنهضر على نويدات البلون، يعني هي ان دو تي ديال بلون زائد ان دو تي اليورانيوم كلهم عند لحظة تي. شنو العلاقة ما بين ان وما بين لا ماس؟ إذا كنعرفو حنايا في الكيمياء عندنا ان كمية المادة ان ديال واحد العنصر اكس كتساوينا ان على ان ا، واللي كتساوينا هنايا اللي كتساوينا ايضا ام على لا ماس مولير. مزيان. غنجيو هنا كنقلبو حنا على ان. ملي كنهضرو هنايا على ان شحال تساوي لنا؟ نديرو هنايا ان اش غتساوي لنا؟ غتساوي لنا هي لا ماس مضروبه في ان ا مقسومه على لا ماس مولير. تري بيان. غتولي لنا هنايا رجعو نشوفو نقلبو على ان دو تي. شنو هي هاد ان ديال اليورانيوم دو تي؟ غير بشويه. اذا لقينا ان زيرو هي هادي، ان دو تي شنو هي ان ديال اليورانيوم عند لحظه تي، اللي هي كتبقى لينا ان ديال اليورانيوم عند لحظه تي. مزيان. نرجعو هنا ان زيرو ديال اليورانيوم اش كتساوينا؟ ان دو تي ديال البلون هي شنو هي لا ماس ديال البلون عند اللحظه تي مضروبه في ان ا تقسيم لا ماس مولير، الكتله الموليه ديال البلون، زائد
ان دو تي ديال اليورانيوم اللي هي نفسها ام ديال ديال اليورانيوم مضروبه في ان ا بطبيعة الحال عندنا وحدة تي هنا مقسومه على لا ماس اليورانيوم، و ان دو تي ان يو دو تي اللي هي نفسها اللي هي ام دو تي ديال اليورانيوم مضروبه في ان ا تقسيم لا ماس مولير ديال اليورانيوم. اذا نرجعوا للقانون هنايا. دونك حنا لقينا هادي بقينا غير نعوضو هنا. نرجعوا للقانون. ولدينا الوغ ان يو دو تي كتساوي لنا ان زيرو ديال اليورانيوم في الاكسبونسيال موان لامدا دو تي. الوغ نمشيو ايطاب باغ ايطاب. اذا غنهبط هادي لتحت غتولي عندنا ان يو دو تي مقسوم على ان زيرو ديال اليورانيوم كتساوي الاكسبونسيال موان لامدا دو تي. الوغ غندير باش نهبط انا هاد لامدا دو تي غندخل اللين هنايا نيبيريا وندخل اللين هنا. تولي عندنا لين دو يو دو تي على يو زيرو دو يو كتساوي لنا ناقص لامدا دو تي. علاش؟ لان لين الاكسبونسيال ديال واحد هي واحد. اذا غنهبط هادي غتبقى بلاصتها واحد. بون نقدر نحيد ناقص من هنايا ونقلب هادو، نضرب هادي في ناقص ونضرب هادي في ناقص. اذا الا ضربت هنايا في ناقص غتولي هنايا زائد وغتولي عندي هنايا ناقص، وغيتقلبوا لي هاد الجوج. باش نحيد ناقص غتقلبوا لي هادي، غتولي عندي لين عوض ما ندير يو ندير هنايا يو دو تي غتولي هي ديك اي زيرو اللي كاينه لتحت. فوق غتولي عندي هنايا على يو دو تي كتساوينا لامدا دو تي. ولا نحيد ناقص تهنيت من هاد الناقص اللي كاين هنا. الوغ ولدينا عندنا واحد العلاقه كتقول لنا شنو علاقه لامدا دو تي مع تي ان دومي، لان ما عنديش لامدا هنا. اذا لامدا هنايا ما كايناش في المعطيات، اذا كاينه عندنا تي ان دومي. الوغ تي ان دومي كتساوي الين دو دو سور لامدا. مزيان. الوغ الا بغينا حنايا تي اللي غتساوينا هي واحد على لامدا في الالين دو ان زيرو يو سور ان ديال اليورانيوم دو تي. مزيان. فوالا يلا واحد على لامدا هنا شغتساوي لينا. اذا هنا بقات لينا واحد لامدا تولي لنا هي تي ان دومي على لين دو دو. الوغ غتولي عندنا تي كتساوي واحد على لامدا اللي هي تي ان دومي على الالين دو دو في اللوغاريتم نيبيريان ديال ان زيرو دو يو سور اون يو دو تي. تري بيان. الوغ بقى لينا غير نعوض هادو اللي هنا. الوغ غنمسح هاد لابارتي. اذا تولي عندنا تي كتساوي لنا تي ان دومي عمر النصف على الالين دو دو مضروب في الالين ديال ان زيرو. الوغ ان زيرو اش كتعني لي هنا؟ ان زيرو هي نمشيو غير بشوي. الوغ عندي هنايا هي ام دو بلومب دو تي مضروبه فاش في ان ا مقسومه على لا ماس مولير ديال بلومب زائد ام دو تي ديال اليورانيوم مضروبه في ان ا ثابت افوكادرو ديفيزي باغ لا ماس مولير ديال اليورانيوم. هادشي كله مقسوم على ان يو دو تي. ان يو دو تي هي هذه اللي هي الوغ ام دو تي طبعا ام دو تي اليورانيوم مضروبه في ان ا تقسيم لا ماس مولير ديال اليورانيوم. تري بيان.
الوغ كتبان لينا هنا واحد الان ا كتبقى تعاود لينا ان ا مع ان ا، يعني هادي بحدها زائد هادي تحت منها واحده اخرى، تمشي لينا ان ا مع ان ا و ان ا مع ان ا. اذا اش غيبقى ليا هنا تي 1 دومي سور الالين دو 2 الالين. الوغ هادي لا قسمت على هادي لان ملي كيكون الكسر، ملي كيكون عندي ا زائد بي على سي راه هي ا على سي زائد بي على سي. اتونسيون، دونك لا داعي انا باش نعاود نكتب هادي، عطينا هادي. اذا هنا نورمالمون عندي انا هنايا في هاد الحاله عندي هنايا ا زائد بي على ا اللي هي ا على ا زائد بي على ا على ا اللي هي واحد زائد بي على سي. باردون هنا بي على ا. سي بون. الوغ غتعطينا هنايا واحد زائد لا ماس دو تي ديال اليورانيوم مقسومة على لا ماس ديال اليورانيوم. فوالا دونك نورمالمون هادي مع هادي واحد ماشي مشكل، هما بحال بحال لأن غير هادو مقلوبين. إذا تبقى لينا هادي ماشي هادي ديال اليورانيوم. الوغ اللي غتبقى عندي هي ام دو بلومب، ولا نكتبها احسن. اذا تولي عندي ام على لا ماس مولير دو بلومب، اذا مقسومه على لا ماس دو تي دو يو سور لا ماس مولير ديال اليورانيوم، تنبقاو سوا هو بالنسبه للفراكسيون هي هادي، زائد ام دو تي دو يورانيوم sur la masse de l'uranium divisé par نفسها m de T de l'uranium sur la masse molaire de l'uranium. إذا غتمشي ليا هادي مع هادي غتبقى ليا T كتساوي ln de donc T1 demi sur ln de 2 multiplié par ln ديال هذه هي واحد زائد لا ماس ديال بلومب سور لا ماس مولير دو بلومب ملتيبلي. اذا هنايا كاينه جهه الكسر، اذا غطلع الفوق غتولي ضرب في المقلوب ام ديال اليورانيوم سور لا ماس دو تي ديال اليورانيوم. دونك هذه هي لا فورميل اللي عاطينا في المعطيات. إذا هذه هي لا فورميل اللي عاطينا في المعطيات هنا. فوالا ام دو بلومب هي كاينه، لا ماس مولير ديال اليورانيوم مقسومه على ام ديال اليورانيوم في لا ماس مولير دو بلومب. اذا بقى لنا التطبيق العددي مباشره. التطبيق العددي تي غتعطينا اللي هي تي ان دومي، عاطينا القيمه ديالها. تي ان دومي عاطينا القيمه ديالها اللي هي غنخلوها بالسنوات 4.5 في 10 أس 9. الالين دو 2 واحد، هنايا بواحد. لا ماس ديال البلومب راه عاطينها لينا، لا ماس ديال البلومب اللي عاطينا هما 0.01. هنا مقسوم على لا ماس مولير ديال البلومب هي اللي كاينه عنده هي 206. اذا هنا 206 مضروبه. غنديرو تطبيق عددي هنايا كاع باش نتفاداو اخطاء. 4.9 في 10 أس 9 ديفيزي بار الين دو 2 في الالين ديال واحد زائد الوغ لا ماس ديال البلومب هي 0.01 اللي عاطينا فوالا 0.01 مضروبه في لا ماس مولير ديال اليورانيوم 238 مقسوم على لا ماس مولير اللي هي 206 ديال البلومب اللي هي كتكون مكتوبه الفوق هي الأ مضروبه في لا ماس ديال اليورانيوم اللي هي 10 غرام. مباشرة درتو الكالكول غتعطينا القيمة اللي هي 7.56 في 10 أس 6. 7.56 في 10 أس 6 سنة.
علاش؟ لان نفس لينيتي اللي كاينه هنا هي اللي هنا، اذا نفس الوحدات اللي كاينين الفوق هما اللي كاينين لتحت يختزلوا. هذا ما عندوش الوحده، اذا بقى لي الوحده ديال تي ان دومي هي نفس الوحده اللي غادي تخرج لي هنايا. وهنايا غنكونوا اننا سالينا الامتحان ديال 2012. اذا غنكونوا سالين هنايا الامتحان ديال 2012 ديال لابارتي ديال الفيزياء النوويه. ونتمنى لكم ان شاء الله تعالى التوفيق، وان شاء الله تعالى اننا نحاول نتلاقاو في واحد الفيديو اخر ان شاء الله تعالى غيكون من بعد. والله يعاونكم.